عرضت الطريق. يا روحي اللي عن الهفوات مانعها. ها؟ يا روحي اللي عن الهفوات مانعها. الهفوات مانعها، صدقت. هذه يا طويل العمر على حياة سعد بن جدلان الله يغفر له، يقول الله أنا يغفر له. عندي خارطة الطريق. أي. وفعلا انه يقدرها الله يغفر له. الله يغفر له. وحصل نقاش في الموضوع ذا، وسمعت لي قصيدة من رجال شرواكم. شرواك الطيب. مثل ما قلت لكم من أول الليل أن الوقت اللي تتابعه يا الإنسان محسوب عليك. ترى القصيدة اللي من الشاعر غنى وتهرج اثنين ضاعت. اسلم يا أبو فهد. قال يا روحي اللي عن الهفوات مانعها، لو كان من صوبها يحداني الحادي. الله الله. هي ودها تمشي دروب ما تسعها، وانا ما ودي بدرب فيه نقادي. اجاهد النفس لين تصد واقنعها، عن زاد ما هو بقدر اللي ولا زادي. مطاعة الله في دربي تطوعها، وليهد الله روحي صحصح فؤادي. روحي على اللي خلق روحي مودعها، عسى وانا ابو فهد يهديني الهادي. يزين صوت المؤذن يوم ينشعها، اللي يكبر باسم الله وينادي. الله أكبر على لفاك موسعها، والخير والشر فيها صار متلادي. والمؤمن اللي يفكر في موادعها عنده يقينا بعد الزرع حصادي. والجاهل اللي يباريها ويزرعها ويرصد لها في خلايا مخ صادي. ما همه إلا من الأموال يجمعها، ومعانق الطائرات وجوها الهادي. وجوها الهادي عليت. من طاوع النفس قامت به على أربعها، ومت به ما لين يحدر الوادي، ولا حدر حولت به في مصانعها، مصانع الذل والخيبة والأنكادي. وامسى البو واصبح في مواقعها، وتحول الصقر بوم صار ينقادي. الله الله. الصقر والبوم مكروه تجمعها، يا كبرها من غبينه يا أهل الأمجادي. يا صقر عود بروح الصقر وارفعها، والعار والذل مالك فيه مقعادي. الروس معابت الا من تصدعها، خيب رجاها السموم وسم الأكبادي. اللي من الغرب وزعها موزعها، وعريبة تشتريها كاش وقصادي. القبح في وجه شاريها وبايعها، قطعت الدين لا قوة ولا اعتادي. الله وانا مصلح العياد يقطعها قطع رشا في جليب جاه والرادي. الله الله. الروح يبغى لها رجل يصارعها، رجال ما هو قليل دين وربادي. ترى الرياجيل معروف طبايعها، صدق ونزاهة ودين وزاد وزنادي. غض النظر واقصر الخطوة وسنعها، واحفر بها حفرة الميت ولا الحادي، وادخل بها منزل الميت وسمعها. صياح الأحفاد والزوجة والأولادي، واخذ الجنازة على صدرك وشرعها. بالقطن والشاش والكافور والكادي، واربط كفنها وجودها وشيعها على النعش لين تصل بيتها العادي. وليا وصلت اللحد من دونها دعها، واسحب عليها تراب القبر من غادي. وروح للعناية وطالع في ودايعها، روح جسم بلا روح وارواح بلا اجسادي. وروح للمساجين وانشدها وشودعها، في منزل ما تهنى فيه مرقادي. السجن ضيق بها والقيد موجعها، شد الحراسات من ضباط وافرادي. وروح للفقارة وعاين في مضاجعها، واعلم ترى الخافية تدهى من البادي. ما يطعم المر الا من تجرعها، انشد مجرب يجيك بعلم لو كادي. والطيبة في المكان الطيب ازرعها، وانفق من المال لا تطغيك الأعدادي. وارفق على الروح واحذر من تراجعها، خلك مجاهد جهاد صدق وانفادي. وعلى الهوى واصل الرحلة وتابعها، وارجع كما كنت مع عنها تلدلادي. مع عنها تلدلادي. ترى الوداعة بترجع عند مودعها، والصفحة تبين الممتاز والعادي. لابد من يوم ينزعها منازعها، والدور اللي يذكرها تشهادي. مهما تطول العمار اللحد مرجعها، رعيان الأدباش ولا سيادة لسيادي. الله أكبر. سلام الذل. يا سلام، صح لسانك. صح لسانك.